السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة سعيد تاك. الإنترنت شبكة عالمية كبيرة جدا نستطيع استخدامها في كل شيء نريده. يمكنك تعلم كيفية إصلاح أي شيء وبنفسك حتى وإن لم تكن تقني إصلاحات وبأقل التكاليف. في هذا الفيديو سنستعرض لكم 4 مصادر لتتعلم إصلاح أي شيء بنفسك. المصدر الأول موقع iFixit. ستجد تقريبا 2000 طريقة مختلفة لإصلاح أجهزة الماك و2000 طريقة لإصلاح هواتف الآيفون و1000 طريقة لإصلاح الحاسبات الشخصية. ويغطي موقع iFixit معظم الفنيات الإلكترونية لتتعلم كيف تصلحها بنفسك، سواء كانت كاميرا أو هاتف أو كمبيوتر. وستجد في الإرشادات أدق التفاصيل، فلا شيء متروك للتجربة. كل ما عليك هو قراءة الخطوات بدقة واتباع الإرشادات، مصحوبة أيضا بالصور التوضيحية لتسهل عليك معرفة ما ستحتاجه في عملية التصليح. بل ستجد قائمة الاحتياجات والأجزاء موجودة لكي لا تنسى شيئا. كما ستجد بعض هذه الأجزاء والأدوات على متجر الموقع iFixit Store، والتي يمكنك شراؤها. المصدر الثاني موقع The Family Handyman. موقع The Family Handyman هو تابع لمجلة يمدك بالعديد من الإرشادات والتعليمات لإصلاح الأشياء المتعلقة بالمنازل، كنظام التبريد والتدفئة والسباكة والدهان، وأيضا مجموعة من الأفكار الجديدة في مجال الإصلاحات وأمور أخرى كثيرة يمكنك التعرف عليها عبر زيارتك للموقع. ربما ستجد صعوبة في استخدام نظام الفئات في المجلة، لكن يستحسن استخدام البحث لتحصل على ما تريد. قد تجد صعوبة في فهم بعض الشروحات، لكن هناك بعض الصور ستفيدك وتوضح لك بشكل أفضل. المصدر الثالث قناة أوتوسكول. إصلاح سيارتك بنفسك قد يبدو أمرا صعب، لكن مع هذه القناة ستصبح العملية أسهل بكثير. ستجد أشخاص يشرحوا لك خطوة بخطوة طريقة إصلاح سيارتك، بالرغم أن بعض الأجزاء ستحتاج لخبير لإصلاحها. وبما أنها قناة على اليوتيوب، فربما تجد صعوبة في الحصول على ما تريد، لذا يمكنك الاشتراك بقناتهم والبحث عن كيفية إصلاح شيء ما. ستجد على القناة كيفية إصلاح سيارتك القديمة وأشياء تختص بدهانها وإصلاح الأشياء المكسورة. المصدر الرابع موقع بارك تول. يختص موقع بارك تول بتصنيع أدوات تصليح الدراجات عموما، وستجد على الموقع قسم خاص بكيفية إصلاح أجزاء الدراجة. وطريقة معرفة كيفية الإصلاح سهلة، فستجد صورة تفاعلية لدراجة، كل ما عليك هو الضغط على الجزء الذي تريد إصلاحه. كما ستجد بعض المقالات المفيدة أيضا، الشروحات تفصيلية ومدعومة بالصور لكل خطوة. شكرا لكم على المشاهدة. كانت هذه أفضل مصادر لتعلم كيفية إصلاح أشيائك بنفسك. طريقة جيدة للبدء في تعلم أشياء جديدة والاعتماد على نفسك وتوفير بعض الأموال. إذا كانت لديكم أي مصادر أخرى لإصلاح الأشياء أو اقتراحات أخرى فلا تبخلوا بها علينا. وفي الأخير، إذا أعجبكم الفيديو لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد. في أمان الله.